بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله سبحان الله. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. سبحان الله سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا
الذين يذكرون الله ما شاء الله سبحان الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله ما شاء الله وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار
شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع माशाल्लाह माशाल्लाह बात ही लेगा माशाल्लाह इंशाअल्लाह माशाल्लाह ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ما شاء الله ما شاء الله. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع سبحان الله وتوفنا مع الأبرار ما شاء الله. وتوفنا مع الأبرار ما شاء الله ما شاء الله. وتوفنا مع الأبرار ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إنك لا تخلف الميعاد ما شاء الله سبحان الله. إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى ما
بعضكم من بعض ما شاء الله. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا ما شاء الله. ما شاء الله. وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. الشيخ القارئ المقري عادل الباز. ما شاء الله. زنداباد. ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها بارك الله فيكم. والقمر إذا تلاها ما شاء الله. ما شاء الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
سبحان الله. والشمس وضحاها ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما سبحان الله. ما شاء الله. أحسن أحسن. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ونفس وما سواها ما شاء الله. فألهمها فجورها وتقواها سبحان الله. أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله Baca di ini. Baca di ini. ونفس وما سواها قد أفلح من زكاها سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ما شاء الله. سبحان الله. والأرض وما طحاها ما شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من
القارئ المقرئ عادل الباز حفظه الله تعالى. أحسنت. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق